واحدة بس بتخليك تضمن إنك تلتزم على باقي العادات. العادة دي إنك تقلل استخدام ال social media، تكون منضبط في استعمال الهاتف الذي بين يديك. حاول قلل من التليفون لأنه بيسرق وقتك، بيسرق تركيزك، بيسرق أهدافك. وكل حد طبعا عنده أهداف في الحياة، ما في إنسان عايش يعني من غير أي هدف. فكل ما تكون بعيد من التلفون، كل ما تكون منضبط في استعمال التلفون، كل ما قدرت تنجز في اليوم، كل ما قدرت تحقق حاجات انت ما حتكون متخيلها اساسا. فقلل استعمال التلفون، واقصى مدة ممكن تستعمله ساعة ساعتين، لو بالغ 3 ساعات في اليوم، وما يكون أكثر من 3 ساعات. واستغل باقي الوقت الثاني في العادات النافعة اللي تنفعك في دينك وفي آخرتك.